وقوف شموخ اليوم بقيادة السلطان قابوس باني بلادي وقاد مركبها نحو العلا في رحاب الكون شان عمان متوجة بالفخر تسمو مراتبها كرسي الصدارة لها من حكمة الربان قاد السفينة بأفكاره ورتبها طلت على العالم اجمع موضع الحسبان بأفعال باني حضارتها وموكبها كل الأمم من دولها تكسب العرفان ويدوم قدر الشعوب من قدر ناصبها وحنا بسلطاننا تشدو بنا البلدان عمان من نهجها كلين صاحبها بصنع السياسة الحكيمة للأرض والإنسان معزز مكرم بكل دولة يمر بها وهذا بحنكة حكيم العرش والأزمان نبراس حكام بأفعال كاسبها بالأمن والسلم وتراث البلاد مصان وإحداث العصر بأهدافه نواكبها نبعث حمام السلام وننبذ العدوان ومسعاه للخير ما توقف ركايبها وتراثنا في صميم الروح لهنيشان ما نتركه والتطور في مناكبها موروث الأجداد ونورثه للشبان نضوجهم من تعاليمه ومكسبها فيها المعاني وفيها العرف والإحسان عادات شعب الوفا غاية مطالبها يا عيالي أوصيكم أنتم ثروة الأوطان أنتم عمود الوطن ورجال واجبها أنتم عليكم أمال زان الوقت أو شان غريسة الروح في دمك معاشبها عمان أمك وحق الأم ثقل أوزان أوصى بها الرب لا تنصت لخاربها أحموا عليها وصدوا كايد العدوان وحذروا الدسايس وفتنة حر لاهبها أبشع شرارة تشعل حضر والبدوان تنظر حطبها وتغري في محاطبها مقصودهم يكسرون الشامخ المزدان وتبقوا مثيل الطرايد في مناصبها وطاعة ولي الأمر قد سنها الرحمن فرض عليكم ولا شي شرع يحجبها أرضك أمانة بعنقك واحذروا الخوان من باع بالرخص طول العمر يندبها هذا زمان العجايب يفرق الإخوان واضح ودنيا التعاسة في تقلبها وصيتي من حفظها ما خسر أوهان لي من زماني عبر ووعظ تجاربها وصيتك يا أبوي بالعهد والإيمان تبقى علينا فريضة ما نخلبها عمان أمي وروحي لأجلها سلطان نفدي ثراها وأعداها نحاربها وخلاصنا فرض لقابوس الولاء وعمان سلطاننا فخرنا مشرق ومغربها طوع الأوامر ولا ما يعرف العصيان تقصر عدانا ولا تبلغ ماربها نحن حراير عمان بالعز ما نهتان من حضنها قد ترعرعنا وحالبها غذيت منها بنور العلم والإيمان ونشمر بمجد المعارف في رحايبها بجهد القيادة وهيبة فارس الفرسان مولاي قابوس بأفكاره يداعبها إلين صارت نموذج إنسهم والجان به يقتدوا والضوامي من مشاربها ساعد بساعد علينا ما على الشبان جنود العمان نفني من يعذربها من أقصى حدود الغرب من مزيونة السلطان جينا نشارك وللساعة عقاربها نعرض فواصل من الموروث في الميدان للأجيال تبقى ركيزة وتعاقبها وأيضا نجدد ولانا للأرض والسلطان دور الحياة
نقول المنطمع خسران يعود خايب وفي نحره مصايبها. عمان أعظم علم للسلم والجيران، عمان أقوى سند من استقاربها.